سلام، مرحبا بكم، فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غيكون اجابه على واحد السؤال اللي هو ضر بنادم بزاف في الراس ديالو، حمق بنادم. قال لك اخويا علاش ما شفناش العائلة ديال سهيل؟ علاش لحد الان هاد المدة هادي كاملة ما شفناهمش كاع في الكاميرا؟ وعلاش واحد لقى واحد ال commentaire باش زعما نوري العائله، قال لك الا وريتي العائلة ديال سهيل هادشي غيجعل العلاقة ديالك انت بالعائلة ديال سهيل اكثر قوه، اكثر صلابة بيناتكم. ولكن قبل ما نبداو هذا الفيديو هذا تنتمنى اخوتي تدعمونا بواحد j'aime، واحد commentaire، واحد abonner في القناة اذا كنتي اول مرة غتفرج فينا. قبل ما نبداو اخوتي بغيت نوصل لكم واحد الفكرة ديال ان الشعب الكوري واحد الشعب اللي هو محافظ بحالنا حتى حنايا، ماشي داك الشعب كما كتخيل انت ديال open camera تا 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 فيديو سينما. non، في الزنقة مثلا في المغرب الا مشيتي صورتي مثلا شي راجل كبير او شي مراة كبيره، 90% غيدور فيك. منهم انا العائلة ديالي مثلا، الناس الشعبيين، الناس هما الشعبيين غتصور ما يعجبوش الحال. فهمتي شنو نقول لك؟ هذا العالم ديالي انا وسهيل، العالم ديالي انا وسهيل كنشاركوه مع الناس. ولكن باش تمشي تصور واحد الناس اخرين يا بالاذن ديالهم، سمحوا لي هكا واحد الحضرة مع الدبيب، يا بالاذن ديالهم يا ماشي بالاذن ديالهم، القضية شوية صعيبة بزاف. خصوصا انا بلا ما نهضروا على كوريا، عاودوا بلا ما قلت انا كنت في المغرب وما عمرني بينت لا الوالدة لا مالين الدار لا حتى شي حاجة. تيقول خويا ما تبيناش، كنمشيو مثلا ناكلو مجموعين، نصور مع راسك اللي بغيتي، ولكن ما تبينش بنادم. هذه شنو كتعني؟ حرية شخصية ديالو، فهمتيني؟ حرية شخصيه، باغي تصور ما تجي تصور الدنيا. يعني حنا اصلا هادشي هذا ما كنصوروش منه زعما شي حاجة، ولا خصنا ضروري نبينوا والدينا وخوتنا باش نربحوا زعما ونجيبوا المشاهدات. وبزاف الناس كيشوفوا مثلا المغاربة اللي مجوجين مثلا في البرازيل، اوروبا، في المكسيك، كيمشي اولا صديقه ديالو كيقول لك هذه الام ديالها جات تزورنا، هذه الام ديالها جات كذا، اولا مغربيات مثلا، شفت مغربيات هنا مزوجين في كوريا كيقول لك عكوزتي كذا. عاد انا ما عنديش مع هاد الهضرة هذه، فهمتي؟ عكوزتي تا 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 تا. لا لا. لا لا خويا، حنا كنسافروا كنعيشوا الحياه، المحتوى ديالنا تحديات، 24 ساعة في الطوموبيل، 24 ساعة في الغابة، 24، فهمتي اش بغا نقول لك؟ والنهار الاول اللي تلاقيت انا وسهيل اخوتي، ملي تلاقينا النهار ملي تلاقينا اخوتي النهار الاول قالت لي، انا قلت لها راه كندير فيديوهات، واش تبغي تشاركي معايا؟ قالت لي تا انا راه من شحال هادي وانا باغي نبدا الفيديوهات. قالت لي انا بغيت انا ندير ال social media هادي ونشوف الناس يولوا شنو تيعرفونا وهادي. والحمد لله عندنا شي حوايج اللي فين تبان الفلوس، قلوب العباد الله، الناس تبغيك بكل اخلاص، بكل حب، بكل رجوله، تيكونتاكيو معاك في انستغرام، في الواقع، رجاله كبار، دراري صغار، كما حبيتي. المهم قالت لي كدير انترنت، okay انا غنغامر معاك في هادشي هذا وندير معاك الانترنت. شنو كنعنيو هنايا؟ كنعنيو بالله لا هي اكسبتات، راه ما كتعنيش ان الوالدين ديالها تما اكسبتاو يتصوروا معنا مثلا، سلام، هي جابت لنا الماكله، هي جات تشوفنا، هي اولا خوها مشي عندها ولا خوتها، هي عندها خوتها، سلام، هما جاو يصوروا، هما جاو كذا كذا كذا، اولا النهار اللي خلاو عندنا الطوموبيل مثلا، سلام. بزاف المغاربة تيديروا، ماشي المغاربه، عرب كاملين، هذه عقلية ديال العرب اخوتي، ما نهربوش منها. تيبين لك كذا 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 كذا، non، غتجي غتستمتع معايا بالديكور. وهما كذلك راه ماشي شعب منغلق، شوف معايا الشعب ديالهم كيفاش داير، ضحوك يفوج، وري الناس فين جالسين حنايا. هذه اقشور ديالهم اخوتي، اقشور ديال كوريا، شتيها؟ واه سيمي. اقشور ديال كوريا اكثر شعبيه. This one slide. شوف شوف الدراري كيتزلقوا، شوف دايرين الصف هنايا محترمين، كيتعلموا النظام من الصغر ديالهم. هيا عاوتاني الاخر شاف. Cute. شنو تيتعلموا هنا؟ تيتعلموا النظام اخوتي والتربية ديالهم. هما ضحك مع راسك، نشط والنظام. شوف الحوايج كي محطوطين، والله ما يقرب لهم شي واحد. صحابك شي واحد يقرب لهم؟ شوف الحوايج كي محطوطين، والله ما يقرب لهم شي واحد. شوف الحوايج كي محطوطين، والله ما يقرب لهم شي واحد. شوف الناس كيفاش جالسة جايبه وليداتها. الناس تما مخيمين. انا كنعقل كنت في اقشور، قال لك خصك تخلص اخوتي الا بغيتي ديرها خيمة بحال هادي اولا بحال هادي اولا بحال هادي. هنا كلشي فابور، هنا تقول لهم شي حاجة بالفلوس يدوروا فيك. هنا فابور فابور. فابور ياك اسوي. Yeah، فابور here. ما نكذبوش على الحقيقة في الدقيقه. اوه. السيد هذا راه ما خدام هنا ما والو، ما يسالي يقول لك عطيني 100 ريال لا والو، يدير داكشي لوجه الله ولسعادة الاشخاص. هذا باين حتى هو ماشي كوري، تيبان لي وقع مغربي بحالي بحالو. Maybe this man Moroccan، this man Moroccan. هذا no، this one. No، Korea. شي بحال شي مغربي هنا. Korea. ندير challenge 100,000 like غنوريكم my family. هذا الرجال. 100,000 like توريهم يا البرا خوتك والعائلة ديالك. ها يا خوتي، هاي نشوفوا واش عندها الكلمة ولا لا. نتمنى خوتي تحنتوها خوتي ونجيبوا لها واحد 100,000. بغيت نشوف اخوتي، المغاربة راه يحنتوك والله، تيحنتوك، غيديروا 100,000 like. ولكن show your family، غتوري الفاميلا ديالك؟ Yeah. من الاخر اخوتي، ها هي نشوفها، قال لك تبع الكذاب حتى الباب الدار. انا نشوفوا واش تورينا عائلتها اخوتي. نتمنىكم اخوتي تأيدونا اخوتي. Ta-da-da. واحد j'aime واحد like. جبناك من واحد التدريب اخوتي راه واعرة بزاف. تخيل معايا واحد الجسر في الاعالي اخوتي، في الجبال المتحرك. غنشري، شوف، كتقطع ال ticket ديالك ب 3000 وكيردوا لك منها 2000، تيقول لك شري غير من هذا المحل هذا. يعني ال ticket بحال تقول ما عمرني شفتها انا صراحه، تشري ال ticket ب 3000 وتاخذ 2000 باش تشري، بحال تقول ال ticket كتقام عليك غير ب 1000. باش ندعموا مثلا واحد الجنوب ولا الشمال ولا هذه، هاد الفلوس هذه ما يمكنش تخسرها مثلا في الغرب او في هاد الفلوس هذه خصها تخسر هنا، خصها تدعم المحلات هنا، خصها تدعم واش فهمتي؟ الناس كيفاش ك développer مثلا المناطق النائية وكيفاش. ونتمنى الا كان شي مسؤول اخوتي يوعى، نديروا مثلا بحال هكا، فلوس كتخسر مثلا في الغرب، فلوس كتخسر مثلا غير في الشمال. الناس اللي développés، كوريا راه développée اقتصاديا، باش ندعمهم مساكن حتى ديك الطبقة الهشه، اصحاب الفراشة واصحاب كذا. ما يمكنش تمشي تشريها مثلا من عند بلاصة اخرى، تشريها من عند دوك البلايص. بحال مثلا في رمضان تيقول لك الصدقة للمقربين اولى، بحال مثلا ما غتخرجوا الزكاه، تيقول كان اللي قريب ليك مساكن اللي ما عندهمش ولا هادي. يعني ماشي انت مثلا عندك هاد ال 2000 هادي نمشي نخسرها في شي مدينة اخرى، لا، نشريوها من هنا، تيكون الثمن شوية طالع ولكن au même temps كندعموا هاد المدينة هادي. Donc انا شنو خديت؟ خديت فانطا كما كتشوفوا معايا، غنزيد عليها شي لعيبة اخرى. Let's buy chips. زيد اخوتي، شنو غنديروا؟ المهم اخوتي، هذه فوائد لاصحاب الاقتصاد واصحاب l'économie، باش يعرفوا الناس كيفاش فين واصلين ويشوفوا الناس كيفاش كيدعموا التراث ديالهم. عجبتك هذيك؟ يلا. في مثل هاد البلايص هادو ما كنجيوش معنا العائلة ديال سهيل، كنجي غير انا وسهيل. وهذا bridge كما شفتوا معايا، ماشي فابور، خلصنا، ماشي يعني في اي بلاصة كنمشيو كيمشيو معنا العائلة ديالهم. هذا bridge متحرك اخوتي، هذه قنطرة متحركة والناس كتجي لها، السياح من العالم كامل، وعندها واحد الطابع اللي هو زوين بزاف وسياحي. وكما كتشوف معايا واخا القهاوي راه مخاويه، ما عرفتش علاش القهاوي خاويين، حيت كوريا بالفيزا. كاوا يا. قال لك الصعب ماشي كوريا بالفيزا. Wow. Oh, you عندك can see. تقدر حتى تشوف مثلا لتحت ديالك هنا. Be careful، التليفون دور الرقطق. Wow, moving. كتحرك اخوتي، والله حتى كتحرك القنطرة. Wow. والله تجيب لك الدوخه بالله. You feel like this? Yeah. عرفتي شحال بعيد اخوتي؟ شنو نمشيو حتى الاخر؟ We can go and then back. Okay، نمشيو حتى للجهة الاخرى. Wow. وهاد البلايص هادو اخوتي راه كنمشيو لهم غير انا وسهيل، ما كندوش معنا العائلة ديالها ولا شي حاجه. كنمشيو كناخذوكم معنا حتى نتوما كتشوفوا معنا الاجواء كيفاش دايرة هنا. تخيل معايا اخوتي، والله حتى قنطرة كتموفي، كتزعزع. Swing. وكما تيقولوا، اللي ما عاش، اللي ما جالو شاف، ما اللي جالو شاف، تيقول لك واحد المثال، اللي جالو شاف خير من اللي عاش بزاف. تخيل معايا هاد القنطرة هادي فين جايبين هاد المسخوطه اللي والدينا الريت. But 3,000. خلصنا فيها 3000 قالت لك. Expensive. حتى ماشي غالي، ولكن خوتي راه risque. تخيل معايا القنطرة كتلعب، والله حتى كتلعب برا. هما مديرين على هاد التشكيل هذا باش ملي تمشى فيها تبقى تلعب بحال هاد التشكيل هذا وتجي، فهمتي، تعيش ديك التجربة دي. انا بعدا جابت لي الدوخه، والله حتى جابت لي الدوخه بالله. ما عمر الدراري اخوتي، بان ليا بزاف الناس دابا كنتي تيتفرجوا فينا، بزاف الناس دابا كيتفرجوا فيا ما عمرهم ما شافوا بحال هاد التجربة هادي. اش كنقول لكم؟ خوكم سامسونوفا بلال. سامسونوفا. تعيشوا معنا واحد الاجواء اللي هي واعرة بزاف، عائليه، شي حاجة اللي تنخسروا فيها رزيق اخوتي، ماشي زعما، ولكن ماشي خسارة فيكم، ماشي خسارة فيكم. ها خوتنا وحبابنا، الدنيا هاني. Wine. لما هزيناش بال drapeau ديال البلاد شكون غيهز بها؟ كما تيقولوا اخوتي، تخدم عام تشري سروال جين، تجلس عام تشري سروال جين. كيف جلستي كيف خدمتي، سروال جين هو اللي غتشري. ما يليق لك تشري طياره، ما يليق لك تشري سياره، ما يليق لك تشري بيكالا. تخدم عام تجلس، تخدم عام، listen، تخدم عام تجلس عام تشري سروال جين، هذاك هو عندك. كيف كنتي جالس كيف كنتي خدام، ما يليق لك تشري بيكالا، ما يليق لك تشري ثلاجه، ما يليق لك والو. شي من السلبيات ديال انك تتزوج شي كوريه هو هذا. شوف جايباني اخوتي لواحد القنطرة كتحرك. انت دابا هادي ماشي باغا تفني انا دابا هادي. وتمارة يا خوتي، تمارة والله حتى تمارة بالله. عرفتي راه شدتني الدوخه، ما كنت تتحرك وهي طويلة وتحت مني كاين الماء. تمارة هاي تضحك فرحان. انا خوتي راه تقلبت حق الله. لما دابا جاي شد الركنه بحال هكا، رد البال اخوتي، هاد les activités هادو mauvaises affaires. وانا جالس هنا وانا نطرح واحد السؤال على راسي اخوتي. كما كنشوفوا اخوتي واحد الفيديوهات بزاف، الناس كلشي باغي يهاجر كلشي. المشكلة ماشي غير حنا هنا، سبحان الله صاحبي. كنتلاقى مثلا هنايا فيما مشيت في اسيا مثلا، تلقى التوانسة، تلقى الجزائريين، تلقى الليبيين، تلقى المصريين، تلقى فهمتني كلشي باغي يبدل. مني انا ونجبد انا بعد عطيتكم السبب بالنسبة لي انا علاش بدلت، حيت انا كنت مشومر مده طويلة، فهمتيني؟ مده طويلة، واصلا يعني ما كانش واحد التغيير. صح انني خدمت وخدمت ثاني واحد المدة اللي هي ديال قريبه 3 سنين، ولكن مش في المغرب تقريبا كامل، في الوطن العربي تقريبا كامل، تخدم ما يبقى لك والو، ما تشيط والو. ما تخدمش تاكل مع مولين الدار، كذلك ما يبقى لك والو. donc بنادم تي préférer. شحال من واحد جالس ما خدامش، ماشي حيت براك شافو باردين ولا داكشي اللي غيصورو غيحطو، فهمتيني؟ و هادشي هذا كامل علاش دابا حنا تنديرو دابا شي social media؟ كأن باش تعاون بها راسك واحد شويه، فهمتيني؟ donc كنديرو باش نعاونو راسنا. وإذا رجعنا للموضوع ديالنا، اش كنهضروا في الفيديو باش قلنا باش نبينو العائلة ديالي ولا ديال سويد؟ هادشي كنديرو باش نعاونو راسنا، ماشي باش نبينو العائلة ديالنا ولا باش نبينو هادي. حنايا بعدا انا وسويد زعما راه ولفتونا، فهمتيني؟ ولفتونا، وليتو كتعيشوا معنا الاجواء، وليتو تعيشوا معنا المغامرات ديالنا. منهم هاد المغامرة هادي. شوف بنادم، ها هو واحد هنا، واحد هنا، شتيه؟ ها الاخرين فين جايين؟ ها. Many people. شوف تايتصوروا القنطرة شحال غارقة اخوتي، الماء، الشجر، كلشي كاين هنا. الفرق اخوتي ما بيننا وبينهم ما كاينش شي فرق اخوتي. حنا براسنا الا خدمنا عاوتاني So far. و développ ينا ما عندنا، والله تنفوتوهم، بالله والله تنفوتوهم. هاد الناس هادو ولا الاوروبيين اللي بغيتي اللي جبتي. الحمد لله صاحبي، خصني الحمد بنادم لله. يكون بنادم، نطيح بنادم في الامناء، فهمتيني؟ ما تكونش شفرة، ما تكونش باك صاحبي، ما تكونش شحال من حاجه. والله تنفوتوهم، بالله فوتوهم، انا متاكد صاحبي. يكون بنادم تخدم تما، تكون قاد لواحد المنصب شد واحد المنصب، ما قادش واحد المنصب ماشي بحال دابا انايا كما كانت خصني ورقة صاحبي، دابا ندخل في ال dossier بالوراق انا ولا عاوتاني نهضر شي حاجة ماشي هي هذيك. ولكن عموما هادشي تنديروه باش نعاونو راسنا واحد شويه، واخا ما كاينش شي رباح. انا تيبان لي بعض المرات الا ما كانش الرباح مع ولاد بلادي، حتى توصل واحد الوقيته اللي ما يبقاش بنادم يدعمني، ما يبقاش بنادم يأيدني، راه ساهله. غدا ندير واحد المحتوى ديال contenu جا غير coréen، تعلم كوريا، واخا هذيك السلام عليكم، وعليكم السلام، فين، لاباس، ça va، بخير. كما هي كت communiquer معايا شوية عربيه، ندير communiquer معاها شوية كوريا ونديرو محتوى كوري. 1000 واحد كوري راه بحال شافوك 10,000 اولا 15,000 ديال العرب ديالنا. ماشي علاش comparaison، على حسب ال taux ديال الرباح تيكون طالع في هنا في كوريا، حيت الناس هنا كتشري بزاف من الانترنت. ملي كيطلع لهم مثلا واحد الاعلان كيشريو، ماشي بحالنا في المغرب. انت بحال مثلا يطلع لك مثلا اعلان وانت كتفرج فيا غادي ت skipper يه، ولا كانت مثلا شي application غادي دوزها طق طق. اما هنا كي télécharger وكيكتشفوا، فهمتيني؟ بغا نقول لك 고마워. 고마워، غادي يكون شكرا بزاف. نمشيو نكملوا العومان ديالنا. 고마워 together come here. خوتي قالت لكم سوا بالله، هادو اللي كتشوف معايا هنايا، بحال مثلا هذا اولا هذا اولا هذا اللي هنايا، هادو اخوتي قبور، اعزكم الله، الله يرحم المساكن اللي ماتوا. هذا قبر وهذا قبر وهذا قبر، مختلفين تماما على داك اللي كتشوف عندنا في البلاد وفي المغرب. شوف تبارك الله، يعني حتى الفيديو الحمد لله ملي كنديرو فيديو راه كتستافد بلا حتى الناس. شوف شوف الاشكال كيفاش كيديروا. Maybe family. قال لك يقدر يكونوا هادو كاملين فاميلا وحده، عائلة وحده، هذا وهذا وهذا دفنوا هنايا في هذا المنظر هذا الجميل جدا. الاخرة. شكرا بزاف. شكرا لكم كاملين اخوتي، وما تنساوش اخوتي تحنتوا لينا سوي في هذا الفيديو هذا. كما قلت لكم challenge 100,000 like، صور لكم العائلة ديالها. انا اخوتي راه حويطه حويطه غادي معاهم هاد البلاد هذه، ما نقدرش نهز الكاميرا ونمشي عند والديها ونبدا نصور. هي الا طلبت منهم اخوتي راكم عارفين راه ما يردوش لها بوجهها، ولكن على العامر شي لعيبة بنادم باغيها بزاف، فهمتي اش بغا نقول لك؟ حتى نمشيو نصوروا على القضية اللي خاويه. حنا راه عادي، انا كيما كنقول انا داخل عليها انا في الانترنت، هما عائلة محافظة ما كتبغيش تبان في الكاميرا، ولكن راه كاين بزاف هنا المغربيات كيبينوا بحال تقول مرات الام ديال راجلهم. ولكن حنا المغاربة جايبين العز الحمد لله، هنا رجال راكم عارفين ماشي عيال، هذا الرجال، فهمتيني. وبغيت نوريكم العائلة ديال الزوجة كيفاش كيتعاملوا مع المغاربة اللي هما اجانب. بزاف الناس يقول لك العنصريه، بزاف الناس يقول لك شحال من حاجه، ولكن انا خوكم نوريكم الحقيقة في دقيقه. وما تنساش خوتي like و j'aime، كنبغيوكم بزاف، تحياتي لكم كاملين. Thank.